يا بنت الحلال، ابوس ايدك اسمعيني. لما يكنسل عليكي ويقفل في وشك وتبعتي له مسجات وما يردش عليكي باليومين والتلاتة، ويقول لك اقفلي انا مش طايقه اتكلم ومش عايزه اتكلم مع حد، وبعد كده تعرفي ان هو خارج مع اصحابه. يا بنت الحلال ما بيحبكيش. بيحب ازاي؟ ده بيحب يعني الحب ده بالنسبه انت عندك غلط في معنى الحب، فيه خلل في معنى الحب. ومع كل ده بتدي مبررات. اصلا انا ضغطت عليه الفتره اللي فاتت، اصلا انا قلت له تعالى ننزل، اصلا انا لما نزلت لاني لابسه كده، اصل هو كان عنده مشكله مع اهله وانا كلمته في مشاكلي. يا حبيبتي انت انثى، يعني انت موجودة في الحياة علشان انت كائن بتحبي التواصل وبتحبي الحب. يعني انت بتبقي موجودة في العلاقة عشان تحبي تحسي انك بتتعشقي. انت طاقة استقبال. فحبيبتي انت بتعملي ايه في العلاقة زي دي؟ ومع ذلك بتدي مبررات. يا بنت الحلال ابوس ايدك، لان مفيش حد بتهون عليه نفسه هيلاقي حد بيحبه من بره. مفيش حد ما بيحبش نفسه هيلاقي ان في حد جاي يحبها. انت حابه التوكسيك حبيه، بس انت مش هتلاقيه بيتجوزك لانك انت بالنسبه له ضمان. انت مضمونه مضمونه. انت زي واخده، عارفه التلاجة لما بنروح نشتريها، الغساله لما بنروح نشتريها بيكتبوا لنا ضمان كده 6 سنين 8 سنين. انت مضمونه. فهو ممكن يبقى كويس جدا مع حد غيرك، لكن معاكي انت رخصتي نفسك. انت قابله بحاجات مفيش ناس بتقبل بيها، مفيش ستات بتقبل بيها. بيكنسلني وبيقفل في وشي. يعني انا ما بحترمش نفسي، مفيش قيم عليا. 3، محسساه ان هو احسن مني عن نفسي. يا بنت الحلال ما بنعملش كده مع راجل. الحقيني. طب قوليلي اعمل ايه؟ هقولك تعملي ايه. ابدأي اشتغلي على نفسك، ابدأي شوفي نفسك، قدري الانثى اللي جوه دي، قدريها واحترميها وعرفي قولي لا. ولو انا متعلقه بيه افك تعلق، ولو هو شخص مش مناسبني او بيشفطني اسيبه. احنا معناش شهاده ضمان ان الشخص ده مضمون معاه لحد الابد. انت جيتي الدنيا لوحدك وهتمشي من الدنيا لوحدك، احنا مش بنمشي جماعه. فلما تحبي نفسك وتقدريها يجيلك الشخص اللي زيك اللي شبهك انعكاسك. لكن ما يجيلك حد انا مفتقده الحب، ده مش حب. اللي احنا فيه ده مش حب، ده اهانه ومرمطه وذل. ده ما اسموش حب. فلما تقدري نفسك وتحترميها يجيلك انعكاسك. لما ما بنقدرش نفسنا وبندور على الحب بس، فيجيلنا حد يدينا الحب اول شهرين 3 زي انعكاس. فنضفي ونضفي جروحك بتاعه الماضي، يجيلك شخص شبهك. لكن ده مش حب حبيبتي. انتي مش بتحبيه، انتي متعلقه بيه. ده تعلق، ده مش حب.